دلوقتي عملت اللي عليا يا جماعه والله. كان طلعتهم بقى طبعا عشان النت يشتغل، وحطيتهم هنا اهو 4 عصافير صغيرين، لحمه لسه. بص لحمه. اعمل ايه بقى؟ امهم بقى دايخ عليهم، هتيجي دلوقتي هتقابلهم ان شاء الله. وانا حطيتهم اهو جنب الكاميرا وجنب انا هعمل ايه بس يا جماعه والله. كان لازم اشيلهم عشان النت قاطع. وهم كانوا زي ما انتم شفتوا كده في الفيديو كانوا عاملين ازاي. هم صاحيين هم 4 عصافير. الجو ساقع طبعا، ربنا يستر بقى وامهم تيجي دلوقتي، بس انا هتابعهم يعني.